ألبانيا بلد مجهول ومخيف لكتير من الناس. يا ترى صح اللي سمعناه عن ألبانيا وشفناه بكتير من الأفلام مثل فيلم تيكن؟ Skills that make me a nightmare for people like you. خلونا نكتشف هالشي سوا برحلتنا الجديدة. بلشت رحلتنا بالعاصمة الألبانية تيرانا، مدينة كتير جميلة وأهلها كتير ناس لطفاء، وهذا أول شي لاحظناه من لما وصلنا على هاي البلد. أهل البلد كتير طيبين وبيحبوا الضيف وبيكرموه، وأبدا ما بيحاولوا يستغلوا جهله بالبلد وينصبوا عليه، وهالشي فاجأنا بصراحة. على عكس ما كنا متوقعين، كنا مفكرينه شعب خطير بيحب المافيا، بيتاجر بالممنوعات، وشعب خارج عن القانون، وهالشي طلع غلط تماما. ألبانيا من أول يوم بلد آمنة جدا. هون قلعة تيرانا. المافيا موجودين بس نحن ما شفناهم أبدا، وحتى لو شفناهم مستحيل يتعرضوا لنا. على العكس تماما، بعض الأشخاص اللي قابلناهم خبرونا أنه ممكن يعملوا مشكلة كتير كبيرة لو حدا تعرض لنا. الضيف عندهم شي مقدس. In Albania, we see the guest like our family. So you are much safe here than in your country. In Albania, we love more the guests and we help them for everything they need. We love the guests because Albanian tradition is to help the people, to protect them, also to enjoy them. So you are welcome all time and discover the gem of the Europe. أول شي لاحظناه هو أنه ألبانيا بلد المقاهي، ويقال أنه بهاي البلد في مقهى لكل 100 شخص من عدد السكان. يعني عم نحكي عن 28 ألف مقهى بحسب عدد السكان الحالي، واللي هو 2,850,000 نسمة. شعب كتير بيحب القهوة لدرجة أنه ما عندهم ولا فرع ستاربكس، تخيلوا؟ للأمانة ما كان في داعي لستاربكس أبدا، لأنه قهوتهم كتير طيبة. ومو بس ستاربكس اللي ما رح تلاقوه بألبانيا، حتى ماكدونالدز ما رح تلاقوه. اللهم KFC هو الوحيد اللي شفناه فاتح بألبانيا. قضينا أول يوم بتيرانا وتجولنا فيها، مدينة كتير دافية بالرغم من برودة الجو، إلا أنه أهلها قدروا ببساطتهم وحبهم للحياة يخلوا هاي المدينة ساحة من الفرح. الشعب الألباني بالغالب هو شعب مسلم، والمسلمين بشكلوا تقريبا 70% من عدد السكان. لكن هالشي ما انعكس على طبيعة حياة الناس هنيك. حياتهم ما فيها مظاهر تدين واضحة. عملة البلد اسمها لك، قيمة ال1000 لك تقريبا $10. البلد رخيصة نسبيا إذا قارناها بباقي دول أوروبا. سعر فنجان القهوة تقريبا $1. قضينا أول يوم بالعاصمة تيرانا وجربنا لأول مرة الأكل الشعبي الألباني. الصراحة كتجربة أولى كانت جيدة. جربنا أكلات شعبية مثل الفيرغس مع الخبز الألباني، والبوريك المحشي بالسبانخ، والفليفلة المحشية بالرز واللحم، والطبق الأشهى بينهم كان لحم العجل الصغير مع الرز. كانت نكهته جدا طيبة. المطبخ الألباني فيه شبه من المطبخ العربي والتركي، وهالشي غالبا سببه الحكم العثماني اللي دام تقريبا 500 سنة بهاي البلد. زرنا ساحة اسكندربرغ اللي كانت معجوقة كتير بالناس والمقاهي. الأجواء بهاي الساحة كانت خرافية بعيد الميلاد. وانتو ماشيين بتيرانا رح تشوفوا قبب كتير. هاي القبب هي عبارة عن ملاجئ بنوها الألبان بزمن الدكتاتور أنور خوجة. هذا الدكتاتور كان شيوعي، بنى تقريبا 700 ألف ملجأ، عدد مو قليل أبدا. هاي الملاجئ انبنت بسبب الخوف من هجوم نووي. غرفة الوزير. هي مدير مكتب الوزير، وهي غرفة الاجتماعات على ما أظن. ألبانيا بهداك الوقت كانت دولة معزولة عن العالم تماما. ممكن تشوفوا هاي الملاجئ بأماكن ما بتخطر على بالكم أبدا. المضحك بالموضوع أنه الألبان ما اضطروا أبدا يستخدموا هاي الملاجئ، ومع مرور الوقت بعضهم تحول لمطاعم، وبعضهم صار متاحف، والبعض التاني ضل مهجور على حاله. مدينة تيرانا صغيرة، ويوم واحد كافي لتشوفوا أهم المعالم فيها. تاني يوم انتقلنا لمدينة اسمها بيرات، جنوب وسط ألبانيا. بتبعد عن العاصمة مسافة 2 ساعات بالسيارة، وفيكن تروحوا لها بالمواصلات العامة. وعلى ذكر المواصلات، نحن استأجرنا سيارة بمبلغ 25 يورو باليوم. وعلى ذكر السيارة، سعر لتر البنزين بهاي البلد €1.50. مدينة بيرات مدينة حلوة كتير، وحلو تزوروها لأنه مدرجة بلوائح اليونسكو للتراث العالمي. عمرها أكثر من 2500 سنة. فيها حصن رائع جدا، والحلو فيه إنه لهلأ في ناس ساكنين داخل هذا الحصن أو القلعة.
عددهم قليل، يمكن ما بيتجاوز 50 شخص، بس عايشين بسلام ومبسوطين. جولنا بالقلعة وشفنا المسجد الأحمر والمسجد الأبيض اللي حرقهم الدكتاتور أنور خوجة، اللي حول ألبانيا خلال فترة حكمه لأول دولة ملحدة رسميا بالعالم. وهلأ نحن قاعدين بمطعم بقلب القلعة، مطعم شكله كتير أثري، وحيقدموا لنا هلأ أكل ألباني. ما فوتنا فرصة إنه نجرب أكل ألباني شعبي للمرة الثانية، نحن وصديقنا اللبناني حسين اللي تعرفنا عليه بهي الرحلة. جربنا أكلة اسمها كانالوني، وهي عبارة عن كفتة مع لحم وبيض وجبنة وصوص طماطم. وجربنا المحاشي والفرقس للمرة الثانية. الأكل الألباني ما فاجأنا بصراحة، نكهات متوقعة وأكل بسيط، يمكن ما إنه أفضل أكل بالعالم، إلا أنه مكوناته بسيطة وما فيها أي تعقيد. أنا عن نفسي واحدة من أفضل الأكلات اللي حبيتها هي أكلة فيرغس. أكلة بسيطة كتير، عبارة عن جبنة فيتا غالبا مطبوخة بالزبدة مع فلفل أخضر وأحمر. نكهتها جدا مميزة وسعرها جدا رخيص. وباليوم اللي بعده طلعنا على مدينة كورتشا بشرق ألبانيا، واللي بتبعد عن تيرانا مسافة 3 ساعات بالسيارة. على طريقنا وقفنا بأكثر من محطة، أجملهم كان قرية اسمها لين، موجودة على ضفاف بحيرة اسمها أوهريد اللي بتفصل ألبانيا عن مقدونيا. هي البحيرة اللي فيها واحدة من أندر أنواع السمك بالعالم، واللي اسمها تراوت أو السلمون المرقط أو المنقط. للأسف ما قدرنا نجرب هاي السمكة لأنه ما كان موسم صيدها، كان موسم التكاثر تبعها، والدولة بهي الفترة بتحظر صيدها تماما. بس حسب ما فهمنا هاي السمكة واحدة من ألذ أنواع السمك بالعالم. كملنا طريقنا باتجاه كورتشا ووقفنا بقرية تانية اسمها دريلون. تغدينا هنيك ستيك لحم العجل الصغير اللي جربناه أول يوم بتيرانا، واللي كان كتير طيب، مع طبقي المفضل طبعا فيرغس للمرة الثالثة. وهون القطة كانت مصرة تشاركنا الغداء وتتصور معنا. بعد الغداء وصلنا أخيرا لمدينة كورتشا، مدينة كتير حلوة، حلو تزوروها وتتمشوا بشوارعها القديمة. قضينا فيها ليلة كاملة، وتاني يوم الصبح توجهنا لقرية داردا جنوب كورتشا، واللي بتبعد عنها مسافة 30 دقيقة بالسيارة. التلج كان مغطي المدينة بالكامل، والناس كانت عم تجي عليها لحتى يمارسوا رياضة التزلج ويلعبوا بالتلج. الجو فيها كان كتير حلو، واحدة من الأماكن اللي لازم تزوروها أكيد. رجعنا بنفس اليوم على تيرانا العاصمة، وتاني يوم طلعنا على مدينة اسمها كرويا، مدينة تاريخية حلوة كتير موجودة شمال العاصمة تيرانا، فيها بازار قديم وقلعة ومتحف. فيكم تشتروا من هنيك التحف والهدايا والسجاد اللي مشغول بطريقة يدوية. الأسعار هنيك كتير معقولة. وصادفنا هنيك كمان حفلة طلاب مدارس كانوا عم يرقصوا مبسوطين، الجو كان كتير حلو. أخذنا فطور ألباني تقليدي كمان بمدينة كرويا، وكملنا طريقنا باتجاه الغرب لمدينة كتير حلوة اسمها دوريس. دوريس موجودة على الساحل مقابل سواحل إيطاليا، وهالشي انعكس على المدينة اللي بتشبه كتير إيطاليا عمرانيا. هي كمان واحدة من المدن اللي لازم تزوروها. رجعنا لتيرانا وقضينا فيها آخر يوم، وكالعادة الأجواء هنيك كتير حلوة. وقبل ما يجي موعد الطيارة باليوم اللي بعده كان لازم نجرب أطول تلفريك بمنطقة جبال البلقان كلها، واللي بيمتد مسافة 4700 متر من تيرانا لقمة جبل اسمه داجتي. سعر البطاقة روحة ورجعة 1000 لك أو تقريبا 9 يورو، ومدة الرحلة الوحدة تقريبا 18 دقيقة. كانت كتير حلوة وممتعة. لما وصلنا لفوق كان في خيول، علا حبت تجربهم لأنه روح قلبها الأحصنة. هاي باختصار كانت أغلب نشاطاتنا بألبانيا. بلد تستحق الزيارة، آمنة جدا، رخيصة نسبيا، وفيها نشاطات حلو تجربوها، والأهم من هيك مناسبة للعوائل بكل تأكيد. إذا حبيتوا هذا الفيديو أعطونا لايك وخبرونا بالتعليقات إذا ممكن تزوروا ألبانيا بيوم من الأيام، وانتظرونا بسفرات ومشاوير جديدة. سلام.